الساعة كانت داخلة على 2:45 الفجر، والمدينة ساكتة سكات يخوف. لا عربيات، لا كلاب، ولا حتى صوت الهواء. آدم كان قاعد لوحده في شقته الجديدة، الشقة اللي استغرب سعرها من أول يوم، بس ما سألش. كان محتاج مكان يستخبى فيه من دماغه. من أسبوع وهو بينام بالعافية، دايما حاسس إن في حد معاه، مش شايفه بس حاسس بيه. وهو قاعد سمع صوت خفيف زي احتكاك رجلين حافيين على الأرض. الصوت جاي من الممر. وقف مكانه وقلبه دق أسرع. حاول يقنع نفسه إن ده صوت من الشقة اللي فوق، بس الصوت قرب وبقى أوضح. خطوة، وبعدين خطوة، وبعدين وقف قدام باب أوضته. قال بصوت واطي: مين؟ وما جاش أي رد. وفجأة الصوت اختفى كأنه ما كانش موجود. عدت دقايق طويلة وهو واقف مكانه مش قادر يتحرك. قرر يرجع يقعد، وأول ما لف سمع صوت الساعة القديمة في الصالة بتعلن 3 الفجر بالظبط. في نفس اللحظة خبطة تقيلة نزلت على باب الشقة. جسمه اتنفض، قرب من الباب بحذر وقال: مين؟ فجاله رد بصوت واطي مألوف بشكل مرعب. صوته هو بيقول: افتح، أنا بره. دم آدم نشف. قرب من العين السحرية وبص. الطرقة كانت فاضية والنور مطفي، مع إنه عمره ما بيطفي. رجع خطوة وقال: أنت مين؟ الصوت رد بهدوء مرعب: أنا الحقيقي، أنت اللي كنت غلطة. في اللحظة دي الأبواب اتقفلت لوحدها، الشبابيك اتقفلت، والساعة بدأت تمشي بالعكس. النسخة مدت إيدها ولمسته. آدم حس إن جسمه تقيل كأن الأرض مسكاه. سمعها بتقول: أنت هتفضل هنا زي اللي قبلك. سألها وهو بيبكي: في قبلي؟ ابتسمت وقالت: كتير. الأرضية فتحت تحته، مش حفرة لكن ضلمة سودة واسعة، ووقع. تاني يوم الجيران شافوا آدم واقف في البلكونة، هادي طبيعي بيسلم عليهم. بس من اليوم ده كل ليلة الساعة 3 الفجر كانوا يسمعوا خبط جاي من جوه الشقة، وصوت واحد بيهمس: افتح، أنا لسه هنا. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم، واشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.